السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة ام طارق. العصير ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون عصير ديال التفاح بالاناناس والبرتقال. نبداو على بركة الله طريقه التحضير. المقادير كما العادة تحت الفيديو في علبة المعلومات. هنا كما كتشوفوا عندي 4 اناناسه ما كملاش، ناقصه شوية، تفاحة حمراء كاملة بالقشور ديالها. ربع لتر ديال عصير البرتقال طبيعي اكيد. ملعقة ديال العسل. مكعبات الثلج. نطحن كلشي. صافي العصير ديالنا هو واجد. نتلاقاو ان شاء الله عصير اخر غدا. رمضان كريم.